وبلغوا ليلة مولد آسية ومريم في نسوة من الحضورة القدسية، وأخذها المخاض فولدته صلى الله عليه وسلم ساجدا حامدا نورا يتلالأ سنا صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. مرحبا يا نور عيني مرحبا مرحبا يا مرحبا ألف مرحبا مرحبا لجد الحسين والحسن مرحبا يا مرحبا ألف مرحبا النبي يا من حضر يا من حضر النبي خير البشر خير البشر أنه انشق القمر انشق القمر ونزل سلم عليه صلى الله عليه مرحبا يا نور عيني مرحبا مرحبا يا مرحبا ألف مرحبا النبي يا حاضرين يا حاضرين لاموا علم اليقين علم اليقين أن رب العالمين فرض الصلاة عليه صلى الله عليه مرحبا يا نور عيني مرحبا مرحبا يا مرحبا ألف مرحبا مرحبا لجد الحسين حسن مرحبا يا مرحبا ألف مرحبا صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم ولنا البشرى بسعد مستمر ليس ينفد حيث أوتينا عطاء جمع الفخر المؤبد يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك غرتان يا نور عيني اسقنا من كل عين بالحسن ثم الحسين فهما قرة عينيك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك أنا توسل بالحبابة والبتول المستطاع الله والنبي ثم الصحابة
مجتمعنا يا الله غاية حسن الختام يا الله واعطنا ما قد سألنا يا الله من عطاياك الجسام يا الله واكرم الأرواح منا يا الله في لقاء خير الأنام يا الله واكرم الأرواح منا يا الله في لقاء خير الأنام يا الله واكرم الأرواح منا يا الله في لقاء خير الأنام يا الله وابلغ المختار عنا يا الله من صلاة وسلام اللهم صل وسلم بارك عليه. سيدي الدكتور أحمد أكرمونا يا سيدي بكلمة مباركة.